امسكها قسم صورة عادية. طبعا جينا اليوم احنا عشان نصلي صلاة الجمعة الثالثة في هذا الشهر الكريم المبارك. تحركنا طبعا اليوم بعد صلاة الفجر من قلقيلية، وتوجهنا إلى رام الله إلى حاجز قلنديا لنتمكن من الوصول إلى المسجد الأقصى. كانت الإجراءات هذا اليوم سهلة، يعني لا يوجد ازدحام ولا أزمة ولا زحمة اليوم، ولكن حواجز كثيرة وإجراءات أمنية مشددة كثيرة، ولكن تمكنا الحمد لله من الوصول إلى هذا المكان، أشرف مكان في هذه البلاد. من هناك لهون تقريبا المسافة 80 كيلو، تواجهنا بأكثر من يمكن ولا 10 حواجز. على حاجز بيت لحم قعدنا ساعة واحنا واقفين على الحاجز، يعني فيش ولا واحد بيقدر يمرق إلا يكون ممغنط. آخر النهار بدك تتوقع إنك أنت رجعت، إذا وقع ما رجعت بيتلفنوا عليك على نفس التلفون اللي سويت منه المنسق، مشان ترجع يضمنوا انك انت طلعت من القدس.